ورقات، بهالعشر ورقات ايش صار عندك؟ قال الشيخة صعبة، اللي هي صعبة ولا شيء، بس بدها شوية مصاري وفهم. بس يا شباب صار لي شهرين شيخ، نريد قال تجي علينا. يا الله بلشتوا انطيتوا قرضة، والله صار عن شهرين. هي عنده دحجة المتور، بس ليش ما يدفع؟ ابو احمد، يا ابو احمد. هلا تفضل ابو احمد، تفضل ابو احمد. الخيو ماني فايد، وبعدين ايه بدك تنطينا القرضة؟ هي ايش بخيو عليك وتراسنا؟ ليه حجي الله طالع علي بالعالي؟ لا بالعالي ولا شيء، كل يوم انك جاي على هالقرضة. يا والقرضة الله حسنة، بلشنا ايش بلك؟ معسور من وين تجيب لك؟ معسور، وهالمتور هذا ايش عايش صاير عندك؟ ايش رايك ابيع الواسطة اللي عندي واقعد؟ ماني وراك، انا اللي من جيتني قلت لي يومين واليوم صار عن شهر. بالشرع اللي منك معسور ما تدفع شيء. ما شاء الله، من وين جايب شرعك هذا انت؟ البارح هذا شيخ عشيرة كنت قاعد عنده حكى هالحكي هذا. هاي شيخ هذا بحياته شيخ اصيل ما يحكي هالحكي هذا. هي انه شيخ جديد لابس عباءة وبلوة، تعال اروح عليه. وينه هذا الشيخ؟ هي شيوخ الجدة كثرت والواسطة الدنيا. هي انه تعال تعال نشوف هالشيخ هذا. ما يصير يا زلمة، هذا حكي غلط. تعال يا حاج تصيح. شنو هالصوت هذا؟ والله مبين عليهم مختلفين، جتني قالة. ابو جاسم، يا ابو جاسم، وينه هذا شيخك؟ خلي يصيحون صوتين ثلاث، نثقل بحالنا شوي. طول بالك شوي ابو جاسم. تفضلوا. ها هي انا هنا. تفضلوا. السلام عليكم. عليكم السلام، تفضل اخوي. هاك زبطنا الوضع. ولا يهمك. يا حي الله بضيوف. حيا من قال. شيخ شنو هالقانون هذا اللي مطالعه انت؟ خير، هاي قانون، قوانين كثيرة. شنو قال انت زي الواحد انطى الواحد قرضه وبعدين جي طالبه ومعسور عادي ما يدفع؟ ايه مزبوط حكي، منين دي يجيب لك؟ ولا انت صاق الا من تصاغ، كل عمري ما سمعت هالسالفه هاي غير عندك. لسه تسمع كثير. والله بدي اسالك انت كم يوم صار لك شيخ؟ ليش السؤال هذا؟ انا شيخ انبن عن جد. والله مو مبين عليك هالسالفه، انا من اول ما شفتك خذيت المصاري من هذا ما انت ظابط. ما شاء الله، شايف العشر ورقات انطاك اياهن اقلبن حالتك خالص. لا تغلط. لا بدي غلط، لانكم انت مشيوخ طلعتوا جدد لسطى والدنيا. ايمت انت صرت شيخ؟ بحياتي ما سمعت بك. شيخ وستين شيخ. ايمت بهالعشر ورقات الصار عندك؟ الشيوخ الأصيلة معروفة، هي تشيل من جيبها وتحل المشكلة، ولهم ساس وتاريخ عريق معروف. جايين الحنتة والجدة تتقطون عليهم. فهمنا، لا ظل تغلط ببيتي. ما شاء الله خذتك الحمية، زعلان من حجي ومنت زعلان من المصاري اللي خذيتها وانت بجيبك. عيب عليكم، لا تشوهون صورة الشيوخ بالعشير، يخرب بيتكم. قبل العشيرة كلها تلاقيه شيخ واحد ومعروف بين ربعه. الحق كل واحد عنده 10 ورقات مساوي لي شيخ، حتى الولد على ابوه يصير شيخ. مفكرين الشيخة كلمة مو؟ فهمنا لهين وبس. لا لهينا ولا بس، استحم على حالكم ودشرب الشيخة لهلها. عندنا شيوخ بالعشاير ترفع الراس، بس انت مش شيوخ الجدة لسطم الدنيا. يفهمنا خيو، حاجة زور على الشيخ بالحكي. انت ليه ما تسكت يا وال؟ لسه عليك لسان عتحكي؟ والله لوني ماني صاير ببيت قريب الا لوصك لوص. هلا قعدة ما تلزمني، الشيوخ كثرت بهالزمان ومن عدا نفع. وانت ولاك قوم جيب لي القرضة خير ما لوص الدنيا فوق راسك. اشوف هذا لاص الدنيا وما حكيت شيخ، كني حكي كله صحيح. هات لي المصاري اطلع هات. انت من خذيت مصاري مشان قالة تشبه كل شيء الا الشيوخ. من عند نعيش عجل. هات لهين، ما بهدلتونا غير الشيوخ المثلكم. اوف شو تبهدلنا، والله حكيكم كله صحيح، لصنا الدنيا بعد احنا ما طلعنا هالشيوخ جدا. البريم والجمدانة ما تلزمني، والفرع راح اروح ابيعها.